كوكو كوكو تو الموند، كوكو حبايبي، كوكو ميزامور. توجور نقول لكم الناس اللي تحبني ونحبها ان شاء الله تكونوا بخير وعافيه يا ربي. وجودي عنا 16 يوم في رمضان، ان شاء الله يا ربي. كما قال الاخر يكون ديما صياما وقياما. Aujourd'hui راح نقسم معاكم جو في اون بيتيت روسيت ان شاء الله تكون تعجبكم يا ربي. فوالا اليوم وجدت هذوما الحوايج ودوك نسبليكي لكم سي كوا. والبومب دو تيغ تاعي اي قاعده طيب. فوالا اليوم ان شاء الله راح نديرو دي كروكيت اوتون. دي كروكيت اوتون. فوالا هنا واش وجدت شويه معدنوس وراس توم غابي. البطاطا تاعي هاي قاعده طيب كيما قلت لكم. وعندي ان بو دو فارين، ان بو دو شابلور، عندي ان اوف. اي ابري نجوتي لها شويه حليب، نزيد لها شويه. فوالا ابري نميلونجيها. فوالا هنا واش عندي بطاطا. فوالا دو طون نورمال سامبل. عندي دو فروماج اي ان اوف باش نحطهم هنا مع لي بوم دو تيغ اي تو. وعندي دو موتزاريلا، ولكن ما عندكمش موتزاريلا يعني تقدروا ديروا فروماج ديليكا ما يجي زعما بورسيون ولا حاجه يكون حاكم روحو كيما لو فروماج كيما نقولوا انا ديما بهضره البلاد لو فروماج روج ولا يا بوكو. المهم يكون فروماج حاكم روحو، يعني جو بريفير سي موتزاريلا. وكل ما عندكمش سي با غراف ديروا فيه هذاك الفرماج يكون حاكم، تقسموه هكا دي بتي دي وباش تستعملوه. فوالا دوك ندير معكم قدامكم لا روسيت. بعد ما طابت البطاطا تاعي فوالا نرحيها نورمال كيما البطاطا تاع البوريك ولا حاجه. نحطها في هذه البول تاعي ولا الميقه مع اللي حطيت الثوم، راس ثوم غابي اي معدنوس. فوالا et après je mets de fromage portion. Je fais pas beaucoup parce que après نزيد نحشاها بالفرomage موتزاريلا. Voilà. Et après نحط الطنطية et je mets un peu de paprika, un peu de sel, شوية poivre noir بفلفل الكحل، et voilà. Juste un petit peu de الكركم هذا الاصفر، juste un petit peu بركا. et après نعمل العظمه تاعي et je mélange tout.
فوالا بعد حطيت المقله تاعي توجور تسخن. بعد ما درت لي بوم دو تير هاكم شفتوهم كيف ما. ابخي نحكم لي بوم دو تير اللي خلطتها مع الطون والثوم والمعدنوس ولي زيبيس تو جو مي كوم سا هكا. نحط فيها موزاريلا لو فرomage فوالا اي ندورها مليح مليح هاد الفرomage ونحطها في لافارين الاول فوالا ان بيتيت بولات فوالا سا ديبون كيفاه تحبوهم. انا درتهم كوم سا. ابخي نحطهم في العظمه تاعي والحليب اللي ضربتهم. ابخي جو في لا شابلور فوالا فوالا. ابخي نحطهم يتقلاو. جو في aussi voilà et après ندير une petite sauce à côté ça dépend. كاين واحد يحبوا الكيتشوب مايو وانا درت une petite sauce blanche avec du l'ail معدنوس du citron et un peu de crème fraîche. درتها في لافارين فوالا. اي ابخي نزيد نديرها في العظام تاعي العظام والحليب ضربتهم بيان بيان بيان. ابخي جو مي في لا شابلور فوالا. اي ابخي ندير لكم الديسير. مي كروكيت قاعدين يطيبوا انا نحبهم بيان روج فوالا. اي با ابخي الراي يولي لكم انتم مي هما كي يجيو بيان روج باش تما يعودوا طيبين بيان باسكو مدايرين في العظام وفي لافارين وفي لا شابلور تما باش يطيبوا مليح ويقرمشوا كل شيء فوالا. بعد ما طابوا لي كروكيت تاعي ابخي ان شاء الله نعطيهم لكم. اليوم بور التحليه واش عندي فوالا. عندي نص لتر حليب وعندي حكم دو سيترون درت لو زيست تاعهم وهذا لو جو دو سيترون هذا باش نستعملو ابخي. مانتونون كاسكو جو في نص لتر تاع الحليب فوالا نحط فيها الزيت تاع القارص الزيت تاع القارص فوالا. واش نحط انكور نحط 3 cuillères de sucre. Ah pardon. 3 cuillères comme ça un petit peu. Et maintenant le maïzena النشا bien sûr. واحدة زوز 3 نحط فيها 3 ونحطهم يطيبوا. نعاود بور لو ديسير نص لتر حليب حكم 2 كعبات قارص لو زيست عملته في الحليب والجو لو جو دو سيترون ها هو ابخي نستعملو فوالا. وحطيت 3 كويير ايدمي دو سكر اي 3 كويير مش معبيين بزاف تاع نشا. نحط واحده الكريمه تاعي ازيد طيب فوالا. اي ابخي ميم طون الكريمه تاعي قاعده طيب لي نعدت لكم نص لتر حليب لو زيت دو سيترون 3 مغارف نشا و3 مغارف ونص دو سكر. Maintenant en même temps qu'est-ce que je fais pour le jus de citron اللي عصرته ها هو نحطه aussi في كاسرونه و je mets le même barre de l'eau voilà voilà. Et après aussi qu'est-ce que je fais une cuillère de maïzena une cuillère et demie voilà. Et je mets de sucre. Voilà. Et sucre vanillé. Excusez-moi, le sucre vanillé. Là.
فوالا سكر فانيي عادي نحطوه هنا. نعاود زوج كعبات اللي تاع القارص. الزيت ثاني استعملته في لا كريم بلانش اللي عملتها قدامكم لي كريمه، والجو تاع السيترون عملته هنا بنفس واش لقيستي، وبعد ما بدا عملت به دولو اي ابخي عملت سكر فانيي ومغرف ونص السكر و سمي معايا ربي خير، مغرف ونص سكر ومغرف ونص انشا، ونحطهم يطيبوا. الكريمه تاعي البيضاء طابت سي بون، وي سي بون هاي طابت كملتها وعملتها في ليكوب تاعي. كل واحد واش عنده ليكوب، هذه الراي توجور يولي ليكم. اي ابخي فوالا هذه الثانيه باسكو تجي ان بو ترونسبارون. فوالا ها هي ان بو ترونسبارون، بصح لازم يبرد ودوما. لا كريم الاولى لازم تبرد مليح، ابخي نحط الثانيه. Voilà, habibi, j'ai fini. Ben voilà, mes croquettes en sont là. Voilà, en sont là. Et après, la sauce, une sauce à côté. Poudre de yaourt naturel, du citron, un peu de l'ail, et ملح فلفل كحل. Ben voilà. إن شاء الله ما تاكلوهم وتجربوهم بالصحة والعافية. Ils sont trop bons. وحاجة خفيفة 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 خفيفة. Voilà. Et après mon dessert, ici, on sent la... Voilà, je fais la crème là, ouais, la crème très transparente. Et je fais ma garniture avec du sucre colorant. C'est... Voilà, j'ai ça. Voilà, du sucre colorant. حبيت هكا pour هكا للتزيين بركة، وزينتهم. ما تاكلوا بالصحة ان شاء الله والعافية ان شاء الله، وتجربوها ان شاء الله وتقولوا لي صحة بعد فطوركم. جو t'embrasse, je t'embrasse, je t'embrasse tout le monde. باي باي حبايبي، في الفيديو الثاني ان شاء الله.